كاع les vidéos اللي كنت كنوريكم من قبل. واحد l'appartement عروسه ما شاء الله. تفضلوا معايا وعطونا الراي ديالكم، ونتمنى ان شاء الله نال الاعجاب ديالكم. تفضلوا معايا. السلام عليكم ورحمة الله، خوتي المشاهدين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم vidéo spéciale مختلف على كاع les vidéos اللي كنت كنوريكم من قبل. واحد l'appartement عروسه ما شاء الله. تفضلوا معايا وعطونا الراي ديالكم، ونتمنى ان شاء الله نال الاعجاب ديالكم. تفضلوا معايا. زيد زيد زيد، بلاتي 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 بلاتي، شوفوا، زيد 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 زيد. اول حاجة غنبدا لكم بهذا ال séjour هذا اللي طلع ما شاء الله. دخلنا فيه هاد اللوينات هادو اللي جاو متناسقين مع بعضياتهم، كنا شاركناهم معكم من قبل، ولكن الحطه ديالهم هنايا مختلفة بزاف على الحطه ديالهم اللي كيكونوا في المحل. دخلنا فيهم هاد اللوين هذا اللي كيجمع الالوان كاملين، كيجمع اللون ديال هادي وكيجمع اللون ديال المطارف واللون ديال الصالون اللي هو la base. الطريقة ديال الخدمة ديال الصالون كيف ما كتشوفوا معنا، خدمنا على هاد الطريقة هادي باش هكا جا عطى ديكور مختلف وعطى ديكور زوين بالنسبة للشوفه ديال الصالون. كيف ما كتعرفوا، الحوايج اللي ضروريين، الصالون راه فيه ال coffre، يعني جلس وخفي. في هذه الحالة هنا ما كيبانش ان كاين coffre، كيبان الديكور ديالو صالون عادي، ولكن يمكن لك تخبي حويجات هنايا وكتستافد من الداخل ديال الصالون. بالنسبة للتكايه اللي درنا هنايا، درنا تكايه ديال الخشب اللي جات ما شاء الله. ال socle كيف العادة وكيف ما كنقول لكم دائما ان ال socle عندي من الضروريات، الا ما بغاش ال client. اما انا كنصح به ال client حيت كيعطي ديكور وفي نفس الوقت كيحمي الصالون باش ان الصالون يبقى نقي وتيبقى زوين والشوفه كتجي زوينة. الاختيار ديال الالوان بالنسبة للخشب، كاين اللي كيخلي على اللون ديالو، كاين اللي كيديرو في la teinte. المهم داكشي تيبقى اختيار ديال ال client، كل واحد وشنو كيعجبو. style اللي خدمنا في la face ديال الصالون هو هذا، جاو فيه هاد les motifs هادو عطاو ديكور زوين. كل matelas درناها simple، الدار خدمناه assorti مع الشكل اللي كاين في الواجهة ديال الصالون، والدوره ديالو هي هذه. وال coffre اللي غنوريكم هو هذا هنا، خبين المسائل، الغلاقه مخدومة مزيان، ال mécanisme support مزيان، الداخل خدمة مزيانه صحيحه، يعني حط اي حاجة كيف ما كانت تقل ولا هذا كيف ما كانت كتحطها كتبقى مزيانه. ال coffre راه كيجي à fleur الداخل، ما كيبانش انه كاين غلاقه ولا شي حاجة، يعني كيبان fini كيف ما غتشوفوا معنا دابا. هو هذا الصالون فاش كيكون fini كيبان صالون عادي ما كاينه فيه حتى شي حاجة. هو هذا الشكل ديال الصالون الاول. دابا غادي تدوزو معايا المفاجاة الكبرى، وهي الصالون اللي طلع ما شاء الله. وبلاتي قبل نعرفكم على هنا الاوي ميبل بالنسبة للانستغرام، فيسبوك، تيك توك، فين ما درتي الاوي ميبل نطلع عندكم، واللي خصاتو شي حاجة مرحبا تفضل معايا. بالنسبة للصالون ديال الخشب درنا فيه هاد la partie هادي اللي ديكور، وفي نفس الوقت انسان يمكن يخبي فيها شي حويجات، وجات مع الدخلة عطات ديكور زوين. الزواقه خدمنا على حسب الطلب ديال ال client ديالنا بطبيعة الحال، يعني هو كيختار شنو بغا وحنا كنلبيو ليه الطلب ديالو، يعني كنحترموا الطلب ديال ال client، تنحترموا الراي ديال ال client والذوق ديال ال client. حنا ما علينا غير la finition والجودة، هذا هو اللي علينا حنا. ملي كنتراضاو مع ال client كيبقى علينا حنا التطبيق، التطبيق هو اهم شيء. اما الاختيارات راه كيكون اخذ وعطاء، اخذ وعطاء، ولكن فاش كنوصلوا لواحد النتيجة هذاك هو المهم. فاش كنوصلوا للنتيجة يعني التطبيق تيكون هو الاهم. النتيجة هي هذه قدامكم، نتمنى ان شاء الله هادشي هذا ينال الاعجاب ديالكم. بالنسبة للخشب راه خشب ديال الليطر، درنا فيه هاد الزواقه 3D دازت ب la teinte noyer، وهاد الجناب هادو خليناهم في اللون ديالهم الاصلي باش هكا ما نهربوش اللون ديال الخشب، وتيبقى اللون ديال الاصلي كيبقى ديما باين. مع المدة الا بغى الانسان يغيرو راه كيتغير، يعني ماشي بالضروري يبقى هكا، يعني مع المدة يمكن الانسان يغيرو. بالنسبة les cendriers معاه جوج ديال les cendriers اللي جاو هكذا زوينين وانيقين، ما كيشدوش l'espace، وفي نفس الوقت كيجيو مستيلين مع الصالون، كيجيو هكذا في الجناب. الطابله ديالو هي هذه. بالنسبة للعبار درنا عبار موالم للجلسه، يعني اللي جلس ما يحتاجش انه يجر الطبلة، يعني جات الطبلة mesure مع العبار اللي كاين في العرض ديال الصالون. اللي جلس هنا تيجلس مرتاح، واللي جلس هنا تيجلس مرتاح، واللي جلس هنا تيجلس مرتاح. يعني ما تيحتاجش الطبلة خصك تجر ولا هذا، يعني العبار sur mesure على حسب العرض ديال الصالون. هذا هو اللي كاين. ندوزو معكم دابا الطليمطات وعطيونا الراي ديالكم. الطليمطات طلعوا ما شاء الله، على الاشكال، الخياطه، كل شيء طلع هو هذاك. قرب ليا les détails الله يحفظك. هنا ضفنا ليهم هذا اللون هذا الباج اللي جا ما شاء الله. هادشي كامل من طبيعة الحال راه من خلال الاختيار ديال ال client، هو اللي اختار الذوق ديالو، حنا علينا غير التطبيق والاتقان، هذا هو اللي علينا. هنا بالنسبة للفرماجه جات على هذا الشكل هذا باش كتعطي مساحة طويلة للصالون. وهذا ال coin هذا ما تيكونش coin ميت كيف ما كان شحال هذه، ملي كيكون coin مربع كيكون هذا القنت هذا كيكون ميت، ولكن ملي خرجت هذه الطريقة هذه صراحة راه يعني ولا عليها الطلب كثير. يعني اي واحد دابا غيصاوب الصالون ديالو الا وكتلقى فيه فرماجه، غير كاين اللي كيدير ال coin، كاين اللي ما كيديرش ال coin، كيبقى داكشي على حساب الاختيار. كاين اللي تيبغي مسافة ديال l'éponge باش الانسان الا بغى ينعس ولا كانت شي مناسبة ولا هذا كيحتاج اتساع. كاين اللي بغى الكوانات كيمكن يستافد منهم حتى هما وكيعطيو حتى هما ديكور زوين. المهم داكشي تيبقى على حساب الاختيار ديال ال client. وفي نفس الوقت هذا ال coin هذا ما تيبقاش ميت، يعني يمكن الانسان يجلس هنايا ويجلس هنايا، يعني تيجلس مرتاح. ولكن ملي تيكون القنت ميت ما يمكنش الانسان يجلس هنا، كيجي قنت ضايع، يعني يجلس هنا ويجلس هنا. في هذه الحالة هذه الفرماجه كتعطي واحد l'avantage للجلسه باش كتجي جلسه دايرة ومرتاحه، يعني ما كيحتاجش الانسان يمشي هكا ولا هكا. هذا هو الشكل ديال الطلينطات وهذا هو الشكل ديال الصالون. دوزو معكم دابا ال store. store صراحة راه تيبقى حتى هو اختيار بالنسبة لل client اللي كيدير rideau اللي كيكون croisé في الجناب، ولكن هاد style اللي ولا دابا وهاد ال décoration ديال الطلامط يعني كيجي معاهم حاجة خفيفة وظريفه بحال هكا، تيجي style ديالو زوين على هاد الطريقة هادي، خفيف ظريف، وكيجي حتى انيق مع اللوينات اللي داخلين في الطلامات واللون ديال الصباغه واللون ديال التريه. التريه هي هذه. نتمنوا حتى هي تنال الاعجاب ديالكم. ديال النحاس qualité مزيانه، جات انيقه وعطات واحد الديكور زوين بالنسبة للصالون، زادت للصالون جمال. يعني راه حاجة كتزين حاجة. ملي كنديرو التريه زوينة راه كتعطي ديكور للطلامط، ملي كنديرو الطلامط زوينين كيعطيو ديكور للسداده، يعني كل حاجة كتجر حاجة. نتمنوا الصالون ديالنا يكون الاعجاب ديالكم. وقبل ما نساليو هاد l'espace هذا نبغيو نهضروا عليكم على هاد ال meuble TV séparation اللي طلع ما شاء الله، عطى ديكور زوين وفصل ما بين الصالون وال séjour. يعني الانسان الا جالس في ال séjour التلفازه ها هي موجهة لل séjour باش الانسان يجلس. كان الانسان في الصالون كيدور التلفازه لعنده الصالون وباش هكا تيختار الانسان وكيولي هذا يعني الاختيار لجوج ديال الحوايج، والصالون وال séjour. بالنسبة les étagères هنا كيمكن الانسان يحط فيهم décoration، وفي نفس الوقت كيحجبوا الرؤية شوية، يعني ما كتبقاش الدخلة كتجي مفتوحة بحال هكا، يعني كيجيو الرؤية كتجي شوية من هذا وكتعطي واحد الرونق زوين. وبالنسبة هنا لهادو درنا فيهم les étagères باش هكا الانسان كيستغلهم يحط فيهم حويجات يبقاوش خاويين، يعني اي حاجة كتحطها هنا يجلسوا بزاف ديال الحوايج. حتى بالنسبة l'espace راه ما كيشدوش l'espace بزاف، ما بين 20 سنتيم حتى ل 40 45، يعني كل واحد على حسب المسافة اللي كاينه. حتى في العرض ديال الخروج ديالهم تيبقى داكشي على حسب l'espace، يعني كنحترموا l'espace باش الانسان يدخل للصالون يدخل مرتاح ويخرج من الصالون يخرج مرتاح. يعني درنا العبار هنا ديال متر و30 جا مزيان، وجا عبار بالنسبة للطبله، الطبلة فيها متر و12، كيبقى داك شوية من هنا وشوية من هنا باش كتجي التلفازه تجي في الوسط، يعني ما كتجيش مشارجيه وشاده البلاصة بزاف. هذا هو الشكل ديال هاد séparation، يعني راه بسهولة كيدور الصالون وال séjour. نتمنى ان شاء الله هاد الشيء هذا ينال الاعجاب ديالكم. دابا غندوزو معكم للصالون اللي كاين لداخل، تفضلوا معايا. تفضلوا معايا باش تشوفوا الصالون ديالكم، حتى هو ان شاء الله غادي ينال الاعجاب ديالكم. 1 2 3 زين، تفضلوا معايا. اخواني المشاهدين، عقلتوا على الفيديو اللي حطيت لكم خفيف ظريف فيه بزاف ديال الاختلافات، قلت لكم تسناو المفاجآت. بالنسبة للناس اللي متبعيني راه عاقلين على هاد les taches هذا، وركزت لكم بزاف على العوينات، حيت انا كنت عارف هاد الصالون هذا غادي يطلع ما شاء الله. ديك الساعة درنا لكم غير لقطات خفيفه، ولكن دابا تنوريكم الواقع. الواقع هو هذا، حنا راه داكشي اللي في المواقع هو اللي كنديرو في الواقع. نتمناو هذا الصالون هذا حتى هو ينال الاعجاب ديالكم. بالنسبة للوينات اللي دخلنا فيه هذا اللي قالونا هذا، وهرسناه بهذا ال motif هذا اللي جا ما شاء الله وعطى ديكور زوين للصالون. la base ديال الصالون خدمناها في ال bouclé اللي ولا دابا عليه اقبال زوين، يعني anti-tache، وكيجي زوين في التفريشه ديالو، كيعطي ديكور زوين. وهذا الشكل ديالو. المخدات درناهم على شكل باليزه، كيجيو انيقين وكيعوضوا الظهر، يعني حتى اللي ما دارش الظهر بالنسبة للصالون كيحتفظ بالمسافة وكيعوضوا الظهر، يعني كيجيو لاصقين على وحده على وحده، يعني ما كيبقاش فراغ بيناتهم باش كيبان défaut ولا كيبان داكشي معين. وفي نفس الوقت كيربح الانسان الجلسه، هذا هو الاساس. يعني الانسان تيبغي يجلس مرتاح. الا دار الظهر ودار المخدة كتولي الجلسة شوية معذبة وكيبان الصالون مشارجي، وبحكم بيت الجلاس ولا هذا كنفضلوا اننا نديروا العرض ونستغناو على الظهر. الظهر كنخليو البلاصة مفتوحه، ملي كتكون بلاصة مفتوحة تيكون ضروري دير الظهر، ولكن الا كانت بلاصة مجموعة بحال هكا ماشي ضروري، يعني تيبقى اختياري، اللي بغى يدير الظهر كيدير، ولكن من الاحسن الا كانت بلاصة مجموعة هكذا بلا ما يدير الانسان الظهر باش يربح المسافة ديال الجلاس والنعاس يكون احسن. حتى الصالون ديال هنايا راه حتى هو فيه ال coffre، حتى هو راه فيه ال coffre. يعني ال coffre دابا صراحة راه ولا من الضروريات، كيستغلوا الانسان، كيحط فيه حويجات، اي حاجة مبرزطاه كيحطها في ال coffre، وكيبقى المسائل ديالو كتبقى مجموعة وما كيجيش باين، يعني عادي. علاش لا؟ الانسان جالس يخبي شي مسائل ما باغيهاش، ما محتاجهاش، كيخبيها لداخل وكيتهنى. وحتى يعني هذا راه مخدوم بطريقة زوينة وماشي ثقيل بزاف وماشي خفيف، يعني الوسط. ثقيل على وديت الصح، حيت هاد السلعة باش يكون داكشي صحيح، حتى الا حطيتو شي حاجة كتبقى في امان، ما كتخسر ما حتى شي حاجة وما كيخسرش، يعني كيبقى ديما شاد l'équilibrage ديالو. هو هذا ال coffre ديالنا هنا، هذا بالنسبة للمسافه راه كل واحد تنقسمو على حسب المسافة باش هكا تيشد الصح. الا كان فايت 2 مترو كنقسموه على 3، كان قل من 2 مترو كنقسموه غير على 2، باش هكا تيكون الصح ديال الغلاقه. يعني الانسان الا بغى يتكا ياخذ راحته ولا هذا، ما يبقاش مبرزط مع ال coffre ولا يقول راه يهبط ولا شي حاجه. يعني راه كنركزوا لكم على la qualité وعلى الجوده، هي المبدا ديالنا في كل شيء، لا بالنسبة للثوب لا بالنسبة لل éponge لا بالنسبة للخشب، يعني اي حاجة كنركزوا عليها تكون qualité مزيانه، هذا هو الاساس عندنا. اما الثمن راه تيبقى ديك الساعات من الى على حسب، يعني ما عندناش ثمن prix fixe باش هكذا، يعني كيبقى داك الشيء ما بين وبين على حسب الاختيار ديال ال client، الموديل، يعني تيكون اختلاف في الثمن على حسب الموديل. كان موديل مشارجي راه كيكون الثمن شوية طالع، كان موديل يعني خفيف ظريف راه تيكون ثمن مناسب. هادشي علاش ما كنبغيوش نقولوا الاثمنه، يعني الاثمنه كتبقى على حسب la qualité وعلى حسب العبارات وعلى حسب الشكل ديال الصالون كيفاش غيكون، واش بال coffre واش بلا coffre، واش بالظهر واش بلا ظهر، واش 80 واش 70 واش 90، هنا فين كيختلفوا الاثمنه. اما انا بالنسبة للسلعة يعني راه ما عنديش شي ثمن ناقص، حيت السلعة ناقصه هذاك الشيء راه ما كنديروش الحمد لله. يعني كنركز على la qualité وعلى حاجة تكون مزيانه، يعني كيكون الاختلاف غير في الشكل وفي الديكور. اما la qualité راه qualité وحده مزيانه، premier choix بالنسبة لكل شيء، لا الخشب ولا l'éponge لا الثوب، هذا هو الاساس عندي، باش هكا الانسان الا خدا عندي الحاجة ياخدها هو مرتاح البال ومطمئن من اي ناحيه، لا من la ouate لا من l'éponge لا من الثوب لا من اي حاجة خداها الانسان كياخدها وكينساها. وحاجه وحده غادي نوريها لكم قبل ما نسالي، بالنسبة نوليو لهنا حيت البلاصة معدله شويه. بالنسبة la ouate اللي كنخدمو به، la ouate qualité مزيان المحبب اللي ما كيلبتش، وكتبقى المخدة دائما محتفظة على ال forme ديالها. يعني نعاس ولا جلاس كتبقى المخدة دائما واقفة بهذه الطريقة هذه، كتمشي وكترجع، يعني ما عمرك تلقى المخدة مكمشه ولا شي حاجة، كتبقى محافظة على هذا ال niveau ديالها هذا. وبالنسبة لل éponge، بالنسبة للنساء راه حنا فكرنا فيكم وما نسيناكمش، يعني كنبغيو نعطيكم داك الشيء خفيف ظريف، ما تلقاوش مشكل لا بالنسبة للصابون لا بالنسبة للتحياد ولا هذا، حيت شحال من واحد كيتشكى تيقول لك الا بغيتي صبان او ولا شي حاجه. المهم حنا راه فكرنا فيكم ودرنا لكم هذا الحل. هذا راه كنديروه دائما، يعني ماشي حتى تيطلبوا لنا ال client ولا تيقولوا لنا، يعني هذا مبدا ديالنا، خدمة نقية كنديروا راسنا بلاصة ال client، باش هكا الحاجة كتمشي ما كيكون لا déclaration موراها لا حتى شي حاجه. كيف ما كتشوفوا معنا كنديروا السلسلة من الراس حتى للراس، يعني ساهل الانسان باش يحيد البونجا يصبن الثوب ويعاود يرجعو، وحنا دايرين توب réserve هنايا باش حتى الا تحيد الثوب الاصلي ديال الصالون كيبقى هذا الثوب هذا مكالي على l'éponge ومحافظ عليه. بالنسبة ل l'éponge اللي كنخدموا به، حنا ما كنديروا الاشهار لحتى شي شركه، هذا هو الاساس عندنا، حنا كنركزوا على la qualité. هما الشركات عطا الله، يعني السوق مفتوح، نقدروا نديروا ريشبوند، نقدروا نديروا ساليدون، نقدروا نديروا دوليدون، نقدروا نديروا اي، المهم شركات بزاف. كنركزوا على la qualité هي الاساس ديالنا. اما الاسم ولا هذا لا، بالنسبة حتى التوب ما تركزوش على الاسماء، حيت كل واحد الاسم اللي عنده. حنا كنركزوا على la qualité ديال التوب يكون مزيان، هذا هو الاساس. اما السمية راه كل واحد السمية باش كيخدم، كل واحد الطريقة كيفاش كيخدم. المهم حاجة وحده كنركزوا عليها وهي الجودة وال qualité، هذا هو الاساس. وحتى بالنسبة للجميع ديالو راه ساهل، يعني 5 دقائق تحيدي التلميطه، 5 دقائق تعاودي تركبيها بهذه الطريقة هذه، يعني بسهوله. هذا هو الشكل ديال الصالون ديالنا. وندوزو la partie الاخرى اللي هي هاد ال meuble TV هذا تكلفنا به حتى هو طلع ما شاء الله، اي حاجة يديرها هنايا وطلع على هذا الشكل هذا ان شاء الله. نتمناو هذا الشيء هذا يكون الاعجاب ديالكم، وشكرا لاي واحد كيقول كلمة زوينة في حقنا وكيشاركنا مع صحابو وحبابو وكيعطي النمرة ديالنا لاي واحد، كنبغي نقدموا ليه الشكر الكثير. شكرا بزاف، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.